مرحبا، رح نعمل اليوم جاتو فكرته كتير سهلة ومنظره كتير حلو والولاد رح يحبوه كتير. رح يلزمني قالب كيك شوكولا، أنا مجهزة الكيك من قبل، وكريمة شوكولا. رح أدهن سطح وأطراف الكيك بالكريمة. فكرة الكيك كتير حلوة وبتزبط مع حفلات العائلية وبتزبط مع حفلات أعياد الميلاد. رح أحط الكيك بالبراد لتتماسك الكريمة. أنا محضرة مارشميلو وشوكولا وبونبون و candy، ممكن تستعملي أي أكلات أولادك بيحبوها. أنا حاطة صورة أخدتها من مجلة، انتي ممكن تحطي صورة عائلية أو صورة صاحب عيد الميلاد. رح أحط الصورة في نص الكيك شوي شوي برواق. رح أحط إطار للصورة من ال candy، أنا مستعملة السوس، ممكن تحطي مارشميلو. بعدين بدي أحط كل الأكلات اللي عندي على سطح وأطراف الكيك. ممكن أحط مسكة، ممكن أحط بونبون، كراميل، أي نوع شوكولا أنا بحبه. فكرة الكيك كتير حلوة وكتير بسيطة وكتير سهلة، وقت عملتها وأولادي كتير كتير حبوها، مع إنه كتير شغلتها سهلة، ما بتطول بالزينة، ما بتطول أكتر من 10 دقايق. صحة وهنا. تابعوني لمزيد من الوصفات على اليوتيوب Sweets by Sima، وأهلا وسهلا فيكم للاشتراك بقناتي.